السلام عليكم خوتي المغاربة، خواتاتي المغربيات، مرحبا بكم على قناة مامون بيبي. عدت لكم من جديد اخوتي اخواتاتي وبعضلات قوية قوية جدا جدا جدا. الحمد لله والشكر لله، اللهم لك الحمد والشكر حتى ترضى، سبحانك وتعاليت. خوتي اخواتاتي، كيف يتم طرد المغاربة من المغرب؟ كاينه الخدمة موجودة للمغاربة، موجودة الخدمة في المغرب. كاين مجال السياحة، كاين مجال الفلاحة، كاين الاستثمارات، كاين بزاف ديال الخدمة في المغرب. ولكن الثلاثي الحاكم اسماء زروال عمير الطاهر وناصر بوريطه ما بغاوش المغاربة يخدموا، ما تيخليهمش يخدموا بالعاني باش يبقاو لا سكن لا مأكل لا مشرب. وماشي غير داكشي، مطلعين لهم الاسعار، حتى ال plafond باش ما يقدروش ياكلوا حتى الخبز والزبده، ولا اقل حاجة الخبز ما يقدروش ياكلوا حتى يشربوا حتى كاس الحليب. كلشي غالي، كلشي غالي. علاش؟ شنو هي هاد السياسة هادي؟ هادي سياسة ديال طرد المغاربة من المغرب. ما تخدموهمش ياك، ما مخلينهمش يخدموا في بلادهم. الافارقة عندهم تما الخدمة اللي زعما فرحانين ياك، مرحبا بهم. ولكن علاش ما تخدموش حتى المغاربة؟ ياك بحال اللي مخدمين الافارقة تما، ومخدمينهم مع المخزن، ومخدمينهم في السبيطارات، ومخدمينهم في المحلات ديال la fonction publique، يعني داكشي ديال العمومي، يعني ال semi مخزن، مخدمينهم. ايه بعدا مخدمه واحد في l'office des changes، واحد بعدا في l'office des changes، مخدماهم مع المخزن. الافارقة مخدماهم مع المخزن. ايوا بحال اللي تتخدمي الافارقة مع المخزن اسماء زروال، خدمي حتى المغاربة. راه كاينين المغاربة اللي عندهم الدكتوراه وعندهم الاجازات وعندهم الماستر وعندهم ال PhD وعندهم الكفاءات. خدمي حتى المغاربة، عندك تما البلايص فين تخدميهم، خدمي المغاربة حتى هما. بحال اللي دخلتي الافارقة ولاو هما اسياد البلاد. من يولي هو خدام في l'office des changes، وهو اللي تيقرر المصير ديال واحد مغربي واش تخرج فلوسه ولا لا، كيفاش؟ donc ولاو اسياد البلاد. ندخلهم للداخليه والخارجية والمالية والى اخره، ولاو اسياد البلاد. ايوا والمغربي ما تدخليش يخدم. علاش المغربي ما تدخليش يخدم؟ لانك تطردي، باغية تطردي المغربي، المغاربة بعبارة اصح واوضح، باغية تطردي المغاربة من المغرب. ومني تيكون الوقت ديال ال tourisme، لوطيلات، خلي المغاربة يخدموا. لا، من تيجي وقت ال tourisme وتيخرجوا المغاربة يترزقوا الله في الزنقة باش يبيعوا شي حاجة، باش ال tourisme يكون زي المغربي تيزور يشري واحد ال souvenir، وهذاك المغربي يترزق الله. لا، تتجمعوا ليهم هذوك صحاب المنتجات اللي تيبيعوا في الارض، تتجمعوا ليهم هذاك سميتو ليزار اللي حاطين عليه، تتجمعوهم بالسطافيط هما وسلعتهم. اللي خرج يبيع غير شي حاجة على برا تتجمعوه. اللي بغى غير يدير guide خاصو l'autorisation، اللي بغى يدير guide مثلا خاصو l'autorisation، خاصو الرخصة. alors que قبل كانوا الوليدات des étudiants تيهبطوا لجامع الفنا في وقت العطلة، وكانوا تيديروا guide، كانوا تيهضروا منها، تيبراتيكيو l'anglais ديالهم، يبراتيكيو اللغات الاخرى الاجنبية مع ال touriste، وتيدير guide تيوريه شوية هنا هنا هنا، تيعطيه واحد 10 دراهم او 20 درهم. ال touriste هو وجوده داكشي اللي قدر عليه تيعطيه. كانوا الوليدات تيترزقوا الله باش ملي تيدخلوا للمدرسة تيلقاو باش يشريو الكتب المدرسية. هادشي قبل ما تولي تحكم اسماء زروال المغرب، كان هادشي تيهبطوا لجامع الفنا وتيديروا تيترزقوا الله. وملي تيدخل الدخول المدرسي تيكونوا والديهم ما في حالهمش، تيتعاونوا، تيشريو الكتب المدرسية، تيشريو حويجات باش يدخلوا يقراو. اجي نتيا ديري ليهم الرخصة، الا ما عندوش الرخصة يعني البيستون بعبارة اخرى، ما تعطيهش، ما ينزلش. الجامع الفنا، يهضر مع ال touriste، ي pratiquer و en même temps يوريه غير هاد البلاصة فين، هاد البلاصة فين، شوية التاريخ، الجغرافيا، ويقبط سميتو اللي كتب الله باش يمشي يتعاون مع حبابو. لا، انت يا المغاربة قحطتيهم قحطه، والافريقيين دخلتيهم ما شاء الله المخزن، المخزن، السلطه، اعطيتيهم السلطة ديال البلاد، عطيتيهم مفاتيح السلطه، لان الداخليه، الخارجيه، الماليه، l'office de change، السبيطارات، هذه ماشي مفاتيح السلطه؟ ايوا والمغاربة لا صحه، لا تعليم، لا امن، لا امان، لا مأكل، لا مشرب، لا مسكن، والو. ولا هضروا ولا تكلموا، الزرواطه، النظام الزروالي الزرواطي، النظام الزروالي تيعرف غير الزرواطه. وفهمتي يا اسماء زروال كيف تطردين المغاربة وتتخلي لهم، ومني تبغي سميتو تهددي على الاوروبيين تتحلي لهم الباب وتيخرجوا، تديري لهم خروج جماعي وتتخلي اوروبا حايره فيهم. ايوا دابا هادشي دابا اللي تديري، هاد طرد المغاربة من المغرب، ما تحشميش؟ واش هذاك وجهك ولا عرتيه؟ وحتى ال militaires، خوتي خواتاتي، في اخباركم بان ال militaires اللي في الصحراء مخلياهم بالجوع، ما عندهم لا فين يسكنوا، لا ما ياكلوا، لا ما يشربوا، لا فين يصبنوا، لا والو، وتينتحروا. وفي اخباركم بان ال militaires المغاربة بزاف منهم في الصحراء تينتحروا، اللي تيدافعوا على الوحدة الترابيه تينتحروا بلا شي تيضرب شي بالقرطاس. وتنقول لك ما عندهمش حتى فين يسكنوا، ما بانين ليهمش حتى فين يسكنوا. عندك تخرجي ليا بشي فيديو توريني فيها شي وحدين ساكنين تما وبانين ليهم؟ راه هادوك دياولك نتيا اللي معاك، اللي انت دايرة وتتخلصيهم مزيان، هادوك بخير وعلى خير، والاخرين ولاد الشعب اللي مكاجين هادوك قحطاهم. ورينا البرارك اللي ساكنين فيهم، هادوك ما عندهم لا ماكله لا شراب لا والو، تيتخلصوا ب2 دريال، هذيك 2 دريال تيصيفطوها لحبابهم، وما تيلقاوش حتى باش يديروا الكاميله. حاجة اخرى خوتي خواتاتي، لتعلموا ان اسماء زروال هذاك السم اللي تتعطي لمحمد السادس باش مرضاتو بالقلب، هذاك السم تديرو في الوحدين اللي هما مغاربة من ديانة اخرى، تيمشيو باش ياخذوا ال passeport في القنصليه ديال المغرب في واحد الدولة في الشرق الاوسط، المهم بلا ما نقول السمية ديال الدوله، تيجيو تدير لهم اتاي بالنعناع، هما مغاربة ولكن من ديانة اخرى، باش يعطوهم ال passeport باش يدخلوا للمغرب، حيت دابا راكم عارفين الوضع كيفاش داير في الشرق الاوسط. تدير لهم اتاي بالنعناع والكعيبات وعرفتيو، ودايره لهم فيه السم، تدير لهم فيه السم. جاتني الخبر بان تدير لهم فيه السم، وهذا السم هذا ماشي باش يضرهم معدتهم ولا مصارنهم، لا لا لا، داكشي تيخسر لهم الدقات ديال القلب، تيأثر لهم على الدقات ديال القلب، يعني تيمرضوا بالقلب، وماشي sur place، بشوية بشوية داكشي تيخدم فيهم، بشوية بشوية حتى تيوليو مرض بالقلب، بحال اللي دارت لمحمد السادس. شتي واسماء زروال؟ وهادشي وقتاش بدات تديرو؟ هادشي بدات تديرو مني شافت قضية الصحراء بان صافي ما بقاش عندها الامال فيها، ناضت بغات تنتقم منهم، فهمتوا؟ هذاك علاش عم الله شنو موجده لهم اخر، وعم الله شنو تدير اخر. وباش المهم باش نكونوا واضحين، ايوا هادشي اللي كاين. ما تتبغيش الانسان ما تعطيهش. انا لما تنبغيش شي واحد ما نعطيه لا مناضه لا اتاي لا والو، ما نعطيه والو، ما نديش انا ذنوب الانسان مهما كانت هذا الديانة ديالو او مهما كان الاصل ديالو، ما نديش انا ذنوب ديال الانسان. باغية تنتقمي، هادشي هادي هي فعايلك، بحال النهار اللي صيفطت لهم خوك وصاحبو خرطوا وحده منهم في تطوان بالموس، وانت دابا تتقولي لهم مرحبا مرحبا، وانت راكي دايره لهم البرنامج. عم الله اش غديري لهم، راه موجده لهم، ولكن ما عارفينش، ولكن دابا صافي راهم عرفوا. like وال partage والسلام عليكم.